اكيد مع الخيال يختاروا ديما باش يسهروا معنا ويعدوا معنا منوعة لمه المحفل. ما زلنا نحبوا نتعلموا منكم. حاضر معنا سي عبد العزيز العيوني، مرحبا بك سي عبد العزيز. اهلا بك يا سام، سي زياد. لاباس عليك سي عبد العزيز؟ صحتك بخير؟ يعيشك ربي يحفظك ان شاء الله. شنو احوالكم انتم؟ لاباس خويا؟ والله الحمد لله في خير سي عبد العزيز، ربي يبارك لك سيدي، ياخذ بخاطرك. يعيشك ربي يستركم ان شاء الله ويحفظكم. يعيشك سي عبد العزيز. سي عبد العزيز، ثم كلمة يقولوها ناس بكري وتتقال ونسمعوها ويستعملوها برشا حتى في وقتنا توا، هي كلمة زمنيه، يقول لك متاع الناس عدوا ولا ردوا. سي عبد العزيز. تاع الناس هذا معناها واحد يعطيك يسلفك فلوس ولا يسلفك حاجه. فهمت؟ يلزمك تعمل حسابها. فهمت؟ يا تردها، يلزمك تردها ويلزمك تعد معناها كالراجل هذاك ايش عطاك وايش عمل معاك الباهي وكذا. هذه يعني معناها مثل هذه حلانا كيف. ايوه، متاع الناس للناس، متاع الناس. متاع الناس للناس هذاك هو. ما توا انسان وقت يعمل عليك مزيه. هاكا. تعد ولا تردوا، يلزمك تردوا وتعدوا للناس مثلا عمل علي مزية وكثر خير وكذا. هذه هي معناها برنامج. وهذا هذاك علاش فما زاد كلمة اخرى يقولوها ناس قبل، يقول لك سي عبد العزيز ما يغلبك كان اللي يقول لك اعطيني متاعي. ما هو بالطبع. مالك هي وقت تسلفني فلوس وما نرجعها لكش. هاكا هو. ونطول عليك ونبدا نتبورب عليك، ما يلزمك تقول لي اعطيني متاعي. ما يغلبك كان ما ثماش حاجة معناها شايده. ايوه، اي سي عبد العزيز، توا علاش ندوروا ندوروا ونرجعوا ونقولوا عيشة ناس بكري كانت خير، كانت فما قناعة، ولو حتى تو موجودة القناعة والقناعة تبقى موجودة في كل وقت، أما قبل يقولوا مستسهلة، ناس عايشة على بركة ربي، على نعمة الشعير، على ما تلقيش المصاريف اللي موجودة توا، وإلا هالغلاء اللي موجودة توا، وإلا هالفلوس اللي ما عاد تجيب حتى شيء، وإلا يعني ذكر يا سي زياد. انا بالنسبة لي عشت بكري واني عايش تو بكري. خير، علاش خير بكري؟ علاش؟ اول حاجة بكري ثم قناعه. وقت اللي تلوح قلب قمح تلوحها على بابك يا ربي. فهمت؟ وتلوح الشعير على بابك يا ربي، نحرقوه ذلك الدنيا يابسة وكذا، ومصلي على النبي يجي يصيب مناش، على خاطر ثم قناعة وثم الواحد ثقته في ربي خير من تو. فهمت؟ هذه حاجة. الحاجة الاخرى بكري وقت اللي ناكلوا الشعير والقمح وناكلوا الحليب وناكلوا الغلة كلها معناها ثمره موجودة من عند ربي، لا فيها لا غادي لا جاي، معناها بعلي كما يقولوا فيها. والبعلي بكري يا ودي حتى كي تاكل حاجة ما هندي ولا تاكل كرموس ولا بيصر ولا غله تاكلها بعلي، لا فيها دواء ولا فيها حتى شيء، وفيها نكهة اصل اصل حتى النكهة فيها. تو راهو كل شيء موجود، هو لا محال وما ثماش حاجة مش موجود، لكن النكهة ما ثمش. توا قبل سي عبد العزيز، وهذه حتى نثبت عليها صغير ولو مش كبير برشا في العمر، ما نثبت عليها قبل. مثلا الهندي كان موجود في كل بلاصة، حتى اللي ما عندوش صفف نتاع هندي يخرج ينحى الهندي، صفف ما شاء الله موجود. الكرموس مثلا قبل ممكن ما فماش واد ولا غيره ولا مركح نتاع ما تلقاش فيه الكرموس وما تلقاش فيه البيثر وما تلقاش فيه. تو ما عادش موجودة مثلا صفف نتاع هندي ولا دخلت فيها الدويات ودخلت. هي اول حاجة تاع قلة الامطار. صحيح. قلة الامطار هذه تخلف كان الضرر وتخلف كان حاجة ما ثماش. تو بكري راهي الشتاء شتاء والربيع ربيع والخريف خريف، يعني تلقاها ذلك الخيرات هال9 شهور هو ذلك امطار مصلي على النبي، الخيرات السبعة موجودة فيها. وهي المطر، المطر تجيب كل شيء. نحن توا هو السقي موجود وما ثمش حتى حاجة الا بالسير، كان بالدويات وبالواحد. يا اخي هنا التهجين اللي يعملون فيه تو وهالغلول اللي يجيبون فيها تو، هالدلاليه وهالبطاطيخ وهالغلول راهي كل مهجن. هتيجي تصدقني ناي غير شعبة لوز ملقنيهم على المر، والله لابو يطلعوا. هاي سيدي بكري والله 20 يوم جيت القاها لوز مصلي على النبي طالع. ترمي القلب قبل بكري يطلع. يطلع والله. ترمي جد بسنين في الحفر مصلي على النبي 10 15 20 يوم جيت القاها من برا. والله هنا تو مرتين نغرس ونجرب فيه والله لابو يطلعوا. فهمت؟ والنكهه ما ثماش. راي بكري يسمع بكري كان شرب حليب الغنم، تاكل في الشجر وتاكل في العود وتاكل في العرف وتاكل في كذا. كان يزبد كيف كانوا لحم تلقاها طعمة الشيح وطعمة العجان والعرف شكل اللحم، يعني ثم نكهة، ثم نكهة. لكن توا راي لا نكهة ولا بنة وما ثم حتى، والله متوفر وكل شيء ولكن ما ثماش. اما هاي تو مده 7 8 شهور وهي جاي الغلاء والكواء وما ثماش. والله قسما بالله يا تو نحن الرجال يمكن هاي فيها تقريبا 80 ولا 90 نسمه، والله العظيم يا اللي تسال يقول لك ثماش. كيلو سميد الله يرحم والديك، لا ثم لا سميد ولا فرينه ولا قهوة وما ثم حتى شيء ولا زيت، وكان ربي يستر برا يا سي زياد، وان شاء الله العافية السلامة، هذا ما نطلبه. ان شاء الله ربي يعطينا بالوقت الطيب، وان شاء الله ربي يجريها على اصلاح، وان شاء الله ربي ان شاء الله يحن على الناس. اللي بالنسبة للحجايه، حجايتنا سيدي هي حجايه والله يظهر لي قلب النبق، راهو قلب النبق. اي كيفاش تراها سي عبد العزيز قلب النبق هذه ترى؟ توا سيدي سيري مش تجيب النبق؟ هكا هو مال، هذاك هو مال السيدة تجيب النبق، هذاك هو سيدي. يعطيك الصحة سي عبد العزيز. ايوه يعطيك الصحة سيدي، ربي يبارك لك سي عبد العزيز. اي هي هذاك القلب نتاع الوحدة نتاع السيدة ما هو يجيب النبق، تجيب النبق، والقلب نتاع الثمرة هذيك هذاك هو. ايوه شكرا جزيلا سي عبد العزيز عيوني. لا خلينا نحيوا جماعة ربي بسرعة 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 خاطر زربنا شوية الوقت. اي هاي تجاه تحية لسي مصباح وسي منجي الحجام، وتحية لعمك الحمدوني، بربي نقول له بجاه ربي، انا فما برشا ناس يقولوا لي بجاه ربي، يقولوا لي اعطيني شوية دواء، وبربي تحية لجاسم الهنشيري، وتحية للعفيف ماجوره وحبيب بن ساتي وعائلته كل، وتحية لعبد الله المحجوب وعبد العزيز عكروت ومنصف عكروت والجماعة كله، بربي تحية لسي فتحي كبير كبير، وتحية لك انت يا سي زياد وربي يبارك فيك. ياخذ بخاطرك سي عبد العزيز، يعطيك الصحة، شكرا جزيلا، تحية ليك وتحية للناس يسمعوا فينا في الرقابل كلها، تحياتنا ليكم الناس الكلها. مازلنا مواصلين في استقبال تليفوناتكم. الو مساء النور. حياة مرحبا بك يا حياة، اش احوالك يا حياة؟ لاباس بخير؟ الحمد لله خويا زياد، والله تحس برامجكم لاباس. شو تو خويا فتحي حياة قالت لك ليا برشا، تو نتشارك كرامة خويا فتحي وزياد، كنت وحشتكم راني. يعيشك ربي يفضلك ياخذ بخاطرك طول عمرك يا حياة يا باهي، الله يسترك ان شاء الله. ما هو نصبروا على بعضنا شوية حياة، ما التليفونات مثلا نغلبوا هذا نعدوا الاخر، فما برشا جدد زاد يحبوا يتدخلوا. البرنامج غير عليا خويا زياد، هذاك عليه. ايوه مرحبا بك يا حياة يا باهي، يا ربي طول عمرك. الرديف الكل سلم عليكم، الرديف الكل سلم عليكم، الرديف البيه، الرديف البيه وقفصه البيه كل ربي يفضلكم. يسلم عليكم الكل، يسلم عليكم، يحبوكم في برامجكم، الكرامة في البرامج. القفاصه تحية بربي للقفاصه الكل، وانا قريت قروا معايا برشا قفاصه، القفاصه بالحق يقول لك رجال. والله قفصه البيه والله كنت بقولها شوية، والله تحية القفصه الكل من السند حتى البوزيد حتى الرقاب، تحية ليهم الناس كلها. قولي لي يا حياة، نمشوا نرجعوا ندوروا ونقولوا ديما عيشة قبل كانت خير، كانت تسهل، كانت ما فماش مصاريف، ما فماش هالمتطلبات اللي موجودة توا. الناس قبل كانت عايشة على بركة ربي، تو الناس تشكي من الغلاء. اللي ما عندوش ماضي ما عندوش حاضر خويا زياد. لا ماذا بيا ديما تحكوا على الماضي وتحكوا على قبل وتحكوا على الاجيال قبل، لا ماذا بيا ديما تذكرونا، ديما تحكوا على الاجيال قبل وعلى الجدود وعلى الوالدين وعلى المعيشة المعيشة لخاطر عندها معنى، لخاطر عشت قبل راهو توا الخير موجود والماكله موجودة وكل شيء تلقاه قدامك، الا باش تحس بالطعم نتاعو ما تحسش بها زياد. اي راه معناها ربي موفرنا كل شيء، معناها اللي تطلبه تلقاه، وقبل عكس تو معناها البساطة ومعناها تلقى طيب كسرة بشوية زيت نقعها الصباح، تلقى كسرة بشقوف ويطيبوها يعجنوها وفي الاخر تعملها حط فوقها منها الزيت بشقوف كستا يخمر، وكلة عندها معنى وذا فرحانة وذا وكذا وكذا معناها عندها القلب من داخل. انا نقول لك خويا زياد، انا القلب من داخل يضحك، القلب من داخل يضحك من اعماق القلب، الضحكة خويا زياد. الناس معناها كيما نقولوا نحن ما تحسبش، مخليانا على ربي، ما عندهاش التفكير نتاع توا. حياة زاد حاجة اخرى، انا والله نقول هذا حسب رايي وكان غلط صلحوا لي ما يسالش، نقول من اللي غابك الرحال نتاع الكوجينه ومن اللي غابت العوله على الكوجينه، تلقي الكسكسي، تلقي المحمصه، تلقى كل شيء موجود. راهو كسكس المحمصه تجي ترحى القمح، ترحى كسكس المحمصه، كسكس البركوكس، كسكس معناها كسكسي تاع القمح، الرغده تاع الشعير، معناها كلها فوق الرقعة، يجيبوا الرقعة تاع يجيبوا الخيمة فوق الرقعة والرحى العربي، المراة الحرة كسكسيها، تعمل بركوكش، تعمل محمصه، تعمل دقيق القمح الكسه المطلوعه، تعمل رغده دقيق الشعير، معناها هذوما الكل حوالينا في البيت. يعني نقولوا نحن ما تمشيش تجيب تو السميد نحوسوا عليه، المقارونه ساعات نزوع ساعات لا. الفرينة ما نجدوهاش قبل، معناها حتى من الفرينة يحصدوها وقمح الفرينة ويعملوه في الدار ويجي ما خرج لا منه، معناها كل شيء موجود في الدار خويا زياد. العولة هي الكل يا حياة الناس قبل ما كانت هذيك هي معناها عولتها هذيك كل شيء موجود الداخل. يمكن تو استبسطوا شوية الحياة وتسهلوها، كل شيء من الحانوت، شنو هات كل شيء يمشي الحانوت جيب كل نهار ونهار. كل شيء من المعامل، كل شيء من المعامل نبدا مع كل شيء من المعامل نبدا، اما كل شيء قبل حتى من البراكين كي تذبح البركوره تذبح العلوش تلقاه ياكل في الرسم، ياكل في الشيح، ياكل معناها فوق الحشائش هذيك، تلقاه لحم وحامض، تلقاه معناها سبحان الله عنده قيمة، عنده معنى، معناها اصباحات يطيب الكسرة ويدوي الناس كنت تضحك من القلوب، معناها الباب والجد واللمه والخو، وما سماش معناها تليفونات الو حالك لاباس في مناسبات بالتليفونات، كلها البركة، حتى البركة موجودة خويا زياد قبل راي. اكيد اكيد، ان شاء الله ترجع عوايد جدي، وان شاء الله نرجعوا للعادات والتقاليد هذه يا حياتي، ترجع حتى جزء منها برك، حتى جزء منها. ربي يفضلك يا حياتي، نورك لله. خويا تاع الناس عدوا ولا ردوا، معناها تاع الناس عدوا يعني تاع الناس قبل ما تبدا الناس لازم حسب روحك الساعة. تقول ترجع تاع الناس ولا خويا؟ ايوه تنجم ترجع ولا ما تنجمش، يا عدوا يا ردوا، معناها تنجم اي تاع الناس عدوا ولا ردوا، معناها قبل ما تقيس لازم تقيس، معناها قبل لازم تقعد تروح وتمشي. أيوة. واضح يا حياتي، طول عمرك يا حياتي، ياخذ بخاطرك الغالب نستسمحوا. نسلم عليكم انتم الكل اخويا زياد. يعيشك. وشاركوا في الكرامة وكل راس مع مصباح الغالي. يعيشك يا حياة، شكرا جزيلا لله، يعطيك الصحة، شكرا على التدخل معنا. نتوقف للحظات مستمعينا الكرام ليرفع على حضراتكم اذان صلاة العشاء حسب التوقيت المحلي لمدينة سيدي بوزيد وما جاورها. تفضل. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه المقام المحمود الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. تقبل الله صلاة الجميع بمزيد من الأجر والمغفرة والثواب. على سلامتكم سيدي من جديد.